يا الله يا الله. يقول لك الطير مو وفي. هاي الطيرة خذتها بالصيف العام، تحديدا بشهر السابع بنهايته، اخذتها 46. كانت الطيرة هي مخرجة وقاعدة، زقوها، اخذتها انا طيرتها هم زقيتها. بشهر الثامن بعتهن ولد، مكانه بعيد، ودشرت بمكانهن صغار، ما عندي بعد كبير، الله شاهد عليه. وهاي الطيرة يعرفها كمبرة، تشبه زيتونة مالت الفكاهة من بالسباق فوق من بسماية، كان يصيحوا لها زيتونة. شنو ثبت لي هي طيرت نفسيتها؟ هذا صبخها، الله شاهد عليه، كان صابخهن اسود من جوا باطن باعه، وبعدين صبغتهن اخضر. الله شاهد عليه، صار تقريبا سنة ونص، اغلي سنة ونص، سنة ونص. هاي انا مجرد بس مخلي لها حلقة، اشوفها وعباس يعرفها لان انا ماخذها من يمه. اما الطير وفي وطيره صعب حتى لو اجيبه كبير، وان شاء الله الباقيات هم كلهن يرجعن، مو كلهن يجوز نصهن. شوف الله شاهد، هي هاي الطيرة، طيارة تخبل، الله شاهد عليه. وقضيت وياها بعد وحدة بيوم اثنين. تحياتي لكم.